أصدقائي، مين بده يتعلم معي التركي والعربي؟ هيا نتعلم أسماء الفواكه بالعربي وبالتركي. وقبل ما نبلش بتمنى منكم تشتركوا وتحطوا اعجاب وتعملوا شير للفيديو. والآن شو هذا هو الرمان. والرمان شو معناته بالتركي؟ نار. رمان نار. والآن هذا هو الكرز. شو بحبه أنا، انتو بتحبوه؟ هو الكرز بالتركي كيراز. كرز كيراز. وهلا شو هاد؟ عنب. شو عنب؟ العنب هو أذن. العنب هو أذن. أصدقائي، عم فضي وقتي كرمال تتعلموا، عشان تتعلموا وتصيروا شطورين. وكرمالي انتو اعملوا شير لرفقاتكم للفيديو واشتركوا في القناة وحطوا اعجاب ويلا نكمل. والآن شو معنى فريز؟ شو طيب. الفريز او الفراولة هي تشلك. هي تشلك. وهلا الجبس. هذا الجبس شو اسمه يا حلوين بالتركي؟ اسمه كربوز. الجبس كربوز. وهاد هو الجوز الهند. هاد هو الجوز الهند واسمه هندستان جوزة. اسمه بالتركي هندستان جوزة. وهاد التفاح. تفاح أحمر ولذيذ. شو اسمه؟ ألما. شو اسمه؟ ألما. وإذا تقولوا تفاحة حمراء كرمزي ألما، وإذا كانت صفرة منقول صاري ألما. وهلأ هذا هو الجزر. هذا هو الجزر، مفيد للعيون كتير كتير، بيقوي النظر، واسمه حاوج. اسمه حاوج. وهي البندورة. البندورة حمرا وحلوة كتير كتير ولونها بشهي. وشو اسمها؟ اسمها طماطس. اسمها طماطس. بتمنى يا أصدقائي تكونوا استفدتوا من الفيديو كتير كتير وتكونوا تعلمتوا. ولا تنسوا مثل ما قلتلكن الشير والاشتراك والاعجاب. وأنا بحبكن كتير كتير كتير، واستنوني بفيديو جديد. يلا إلى اللقاء.